نحرص في قطار الحرمين السريع على تدريب القائدين والقائدات لتحقيق أعلى المعايير في الأمن والسلامة لضمان انتقال القطار من المحطات ووصوله إلى وجهته النهائية دون تأخير وبدون حدوث أي مشاكل لا سمح الله. أنا وزميلاتي كلنا فخورين أنه أتيحت لنا الفرصة أن نكون أول قائدات سعوديات لقطار سريع في الشرق الأوسط. قيادة القطار مسؤولية كبيرة، ونقل حجاج البيت الحرام والمعتمرين والزائرين دافع كبير لنا للعمل بحرص واهتمام كبير. كوني واحدة من 32 قائدة قطار سعودية أشعر طبعا بفخر كبير لخدمة وطني في قطار الحرمين السريع. جهاز المحاكاة يمثل الواقع تماما، وهذا المنظر من داخل كابينة قائد القطار. قبل أن نبدأ القيادة الفعلية لابد أن نمر بمرحلة التدرب على جهاز المحاكاة. من خلال الجهاز نتمكن من اختبار كافة العوامل الجوية والمشاكل التقنية التي قد تواجهها أثناء قيادة القطار. سعيت بقيادة القطار قبل أن أبدأ بقيادة السيارة، وهذا الأمر جاء بفضل التدريب اللي وجدناه بإشراف من الخطوط الحديدية السعودية. أنا أفتخر جدا بكوني من أوائل قائدات القطار، لذلك أشكر خادم الحرمين الشريفين ولي عهده لتمكيننا بهذه الفرصة كوننا سعوديات بقيادة القطار.